ثروت عم بيجرب يحاربك للأخير. الطبخة كبيرة عند زيدان. هلا أنت مالك خايف؟ مين رح يوقف مع مين؟ لك المصايب وصلت على باب بيتي. ما تضغط علي وتخليني احطك براسي. وشو دور كل واحد؟ ناوي يعمل له عرس مطنطن، بس عزوي هالمرة. الهيبة، الحصاد، يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 8:30 المساء على MTV.